صرف صغير ثلاثي مجرد سي أسباب باب نصر ينصر. نصر ينصر نصرا فهو ناصر ونصر ينصر نصرا فذاك منصور لم ينصر لم ينصر لا ينصر لا ينصر لا ينصر لا ينصر لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن أنا انصر لتنصر لينصر لينصر والنهي ولا انصر لتنصر لينصر لينصر والنهي ولا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر أنظر ينصر ينصران ينصرين مناصر ونيسر ولا صغرى من سر من سران من سرين مناصر ومنيسر ولا وسطى من سرة من سرتان من سرتين مناصر ومنيسرة والآلة كبرى من سار من ساران من سارين مناصر ومنيسر ومنيسرة وأفل التفصيل المذكر من أنصر وأنصران أنصرين أنصرون أنصرين أناصر ومنيسر والمؤنث من نصر نصريان نصريين نصريات نصر ونصيرا وفعل التعجب مما أنصره وأنصر به ونصر ينصرا. صرف صغير ثلاثي مجرد سي أسباب باب حسب يحسب. حسب يحسب حسبا وحسابا فهو حاسب وحسب يحسب حسبا وحسابا فذاك محسوب. لم يحسب لم يحسب لا يحسب لا يحسب لن يحسب لن يحسب لا يحسبن لا يحسبن لا يحسبن يحسبن الأمر من احسب لتحسب ليحسب ليحسب والنهي لا تحسب لا تحسب لا يحسب لا يحسب الظرف من محسب محسبان محسبين محاسب محيسب والآلة صغرى من محسب محسبان محسبين محاسب محيسب والآلة وسطى من محسبة محسبتان محسبتين محاسب محيسبة والآلة كبرى من محساب محسابان محسابين محاسب محيسب ومحيسبة وأفعل التفسير المذكر من أحسب أحسبان أحسبين أحسبون أحسبين أحاسب وأحيسب والمؤنث من حسبى حسبيان حسبيين حسبيات حسب وحسيبا وفعل التعجب من ما أحسبه وأحسب به وحسب يحسبت.